السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم حمي نفسك. هذه الحلقة هذه غتكون حلقة تذكارية للفيديوهات السابقة اللي كنت بارطاجيت فيها هذا المشروب ديال البروبوليس اللي الاسم ديالو دوزيفوكس، وكنا تطرقنا على الثمن ديال هذا المشروب هذا ديال البروبوليس وفين كيتباع، وما فيها باس اننا نقوموا بالتذكير في هذه الحلقة هذه ونذكروا كذلك حتى بعض الفوائد اللي ما ذكرناش في الفيديوهات السابقة. ولكن قبل ما ندخلوا الموضوع ديالنا، ما تنساونيش اصدقائي بالدعم ديالكم بانكم تشتركوا في القناة وتعملوا لايك، وشكرا مسبقا. اولا، هذا المشروب هذا كيحتوي على مكونات ديال البروبوليس، او كما كيسميوه البعض بصمغ النحل او العكبر النحل. والاسم ديال هذه الشركة اللي كتقوم بتصنيع هذا المشروب هو دوزيفوكس، sirop naturel sans conservateur. كما كتلاحظوا هنا انه فهو مشروب طبيعي. كاين جوج احجام، هذا هو الحجم الصغير ديال 125 مليلتر، كيتباع باقي بنفس الثمن ديال 49 درهم، وكاين الحجم الاكبر اللي هو 200 مليلتر والثمن ديالو 69 درهم، وكيتباع في جميع الصيدليات المغربية. في هذا الجانب هذا كيقوموا بشرح الكمية اللي غادي نقوموا بالشرب ديالها في اليوم. فمثلا بالنسبة للبالغين عندهم من 3 المعالق حتى ل4 في النهار، وهذا هو الحجم ديالها، يعني ملعقة كبيرة. اما بالنسبة للاطفال فدير لهم 2 معالق حتى ل4 معالق صغار في النهار، ملعقة كبيرة بالنسبة للبالغين وملعقه صغيرة بالنسبة للاطفال. نشير واحد النقطة اخرى ما كنتش ذكرتها في الفيديوهات اللي قبل، وهو ان هذا ال sirop هذا une fois تفتحو ما خاصوش تفوت المدة ديال الفتح ديالو 4 ديال السيمانات. يعني مثلا ما يمكنلكش انك تشرب اسبوع وتجلس 5 اسابيع وتعاود مرة اخرى تقوم بالشرب من نفس ال sirop. هذا المشروب هذا خاصك تكونسوميه في 4 السيمانات، ولا كنتي كتستهلك 4 معالق كبار فراه ممكن انك تكونسوميه قبل من 4 السيمانات. غادي نقوموا بفتح العلبة. هذه هي قنينه ديال المشروب. كاين بزاف اللي كيسقسي على المذاق ديال هذا المشروب كيف داير، فهو تقريبا شبيه بحال كتقول هولس، كتخلطو مع العسل. تقوم بملء هاد المعلقة على هذا الشكل هذا، يعني هاد الكمية هذه راه كافيه. ندوزو دابا نقوموا باعطاء بعض المعلومات حول هاد البروبوليس، شنو الفوائد ديالو على الجسم ديالنا. فاولا بالنسبة للناس اللي كيعانيو من نقص في المناعة الجسم، فراه هاد البروبوليس الا داومتي عليه فهو كيزيد وكيقوي جهاز المناعة ديالك. هذه من جهة. من جهة اخرى انه بالنسبة للناس اللي كيعانيو مثلا، بالنسبة للناس اللي كيعانيو من الحساسية او من الزكام المفرط، او انهم عندهم الكحه بزاف، يعني كيكحبوا بزاف، فالبروبوليس كيعالج هاد الامراض هذه. ولكن خاصك تداوم على المشروب، يعني على الاقل تداوموا واحد الشهر حتى لشهرين، وان شاء الله غادي يجيب الله الشفاء. وانا دابا حاليا راه كنستعملو لانني كنعاني من الكحبه، وراه تقريبا غير حاليا شربته غير يومين وتحسنات الحالة ديالي. فهاد الشيء علاش قلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم هاد المعلومات. كنتمنى هذه الحلقة يا اصدقائي تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش بالدعم ديالكم بانكم تشتركوا في القناة وتعملوا لايك.